السلام عليكم. الهدف ديالنا في هذا ليكزامبل هو نعرفوا كيفاش شنو هي احسن طريقه واسهل طريقه باش نحطوا كومبوزون قدام كومبوزون واحد اخر. يعني شحال مره كنحتاجو نديرو دي كونترول بحال لي كونترول اللي كنلقاو باغ اكزومبل في لي بوط اوتي. دي فوا كنحتاج نلقى كونترول قدام كونترول واحد اخر ولا كونترول تحت من كونترول واحد اخر. دونك دابا غنشوفوا شنو هي اسهل طريقه باش نحط كونترول قدام اوتر كونترول. ومنها غنشوفو ليكزامبل ديال الكومبو بوكس. نحاولو كومبو بوكس نعمروه بلي لتر وكومبو بوكس نعمروه بلي شيفر، ونديبلاسيو كومبو قدام كومبو واحد اخر باستعمال هاد الطريقه اللي غنشوفو جديده اللي سميتها جي سبليت بين. جي سبليت بين. دونك اول حاجه غنكرييو فونيتر ديالنا. غنمشي نكريي نصوبو الكونستركتور، نكرييو فونيتر ديالنا جي فريم اف ايغال نيو جي فريم هكا. ابري غنبدو لا فينيتر ديالنا نعطيوها شي تيتر، بعدا نعطيوها شي تيتر هنايا، هنا نعطيوها تيتر اي غنديرو اف بوان سيت فيزيبل ترو باش نقدرو نشوفو لا فينيتر ديالنا. اف بوان سيت سايز ونعطيوها لا لارجور ديالها ولا هوتور ديالها اي دونك فهاد هكا راهم الفينيتر ديالنا تسكريات. نحاولو نديرو ابيل الكونستركتور باش نشوفو الفينيتر ديالنا نيو كونترول في اكزيكوت. دونك هيا لا فينيتر ديالنا خرجت لنا. غنحاولو نكرييو جوج ديال لي كومبو بوكس. نديرو جي كومبو بوكس، جي كومبو بوكس ديال نديرو سميه باغ اكزومبل بوكس 1 ايغال نيو جي كومبو بوكس. دونك هنا اون بارامتر ديالو غنعطيه طابلو ديال لي زوبسيون ديالو. غنسميه هنا اوبسيون 1 بوان فيرغول اي غنكريي طابلو ديال لي زوبسيون سترينغ باش ناليمونطيو الطريقه باش نعمرو طابلو ديالنا. نسميه اوبسيون 1 ايغال ونديرو لي زاكولاد ديال الطابلو. نديرو اللتر الاول ا فيرغول بي فيرغول سي فيرغول دي فيرغول او بوان فيرغول. دونك هنا كرينا الكومبو بوكس الاول ديالنا. دونك نقدو هنايا نديرو سترينغ باش نحددو ان لي زيليمون هما عباره على دي شين كاركتير. هنا سترينغ نفس الطريقه. اي غنكرييو لا دوزيام كومبو بوكس، كومبو بوكس الثاني اوبسيون 2. هنا نديرو بوكس 2، هنا نعطيوه اوبسيون 2، هنا نعطيوه ارقام 1 2 3 4 et 5. دونك حنا كرينا لي دو كومبو بوكس ديالنا. دونك الا بغينا نجمعو هاد لي كومبوزون واحد قدام واحد ولا واحد تحت واحد، احسن طريقه هي باستعمال جي سبلايس بين. غنكري دابا جي سبلايس بين نسميه هكا ايغال نيو جي سبلايس بين. اول حاجه كنعطيه لورينتاسيون، واش باغيين حنا هوريزونتال، واش باغيين هوريزونتال ولا فيرتيكال. دونك انا نكتب جي سبلايس بين بوين هوريزونتال ولا فيرتيكال فيرغول. هنا كنعطيه حداه جوست لي كومبوزون ديالي بوكس 1 فيرغول بوكس 2 نديرو بوين فيرغول. دونك الا حاولنا نقد نريكوبيري نقولو get content pane content نريكوبيري البانو كونتينور ديال الفينيتر ديالنا. get content pane فين هي الفينيتر؟ الفينيتر هي اف. دونك غنقولو اف بوان get content pane نريكوبيريو البانو كونتينور. نقولو بوين add
اجوتيو في هذا البانو، نمشيو اجوتيو مباشرة. شنو هو المشكل اللي غيكون انه هذا بانو باغ ديفو لي اسوسيي لهذا لا فونيتر ديالنا راه هو اون بوردر لي اوت. الا مشينا بوردر لي اوت اجوتنا فيه اليمون، راه فين كيحطو في السونتر وغياخد الماكسيموم. شوفوا هو جاني السونتر جا كبير لي كومبوزون ديالنا، دونك هو سيباراتور هو كاين مي جا كبير. اول حاجه نقدو نخدمو بواحد الطريقه اللي هي نقولو f.get content pane، نريكوبيريو البانو باغ ديفو لي اسوسيي الفونيتر، نقولو .set layout ونعطيه نيو فلو layout، نقولو اسيدي layout هو فلو layout. علاش؟ باش ما يديبلاسيش لي زيليمون، باش ما حيت فلو layout ملي كناجوتيو فيه شي اليمون ما تيكبرش معاه، ملي تيكبر ما تيكبرش معاه لي زيليمون اللي فيه. بمعنى الا كان البانو ديال اسوسي الفونيتر اون فلو layout وحطينا فيه شي اليمون، شنو غيوقع؟ دابا البانو اللي اسوسي الفونيتر اون فلو layout، الا حطينا فيه شي اليمون ديك ليليمون ما يكبرش باش يغطي كاع المساحه ديال الفونيتر، غيبروتي الفلو layout الخاصيه ديالو كيحمي لا طاي ديال لي كومبوزون اللي كاينين على الانتيريور ديالو. ولكن البوردر layout ولا الجريد layout ما عندهمش هاد الخاصيه، يعني البوردر layout اللي عندنا في هاد الحاله هادي راه غيكبروا. دونك ملي دينا فلو layout وحطينا الكومبوزون ديالنا في البانو اللي اون فلو layout، شنو غيوقع؟ غيبقى ديسبلاي بين بلا طاي ديالو بلا ديمونسيون ديالو العاديين. غن اكزيكوتي. دونك هما بانوا لي ها الكومبو الاول ها الكومبو الثاني وها هو السيباراتور بيناتهم. دونك في نفس ليكزومبل نحاولوا نشوفوا هادي، نبدل اوريزونتال سبلايس بفيرتيكال سبلايس، نشوفوا شنو هو ليفي ديال فيرتيكال سبلايس. هادو بجوج بهم مهمين بزاف. دونك هو عطاني واحد تحت واحد، يعني نكون دي فوا باغي نحط شي اليمون تحت شي اليمون واحد اخر، ممكن نخدم بهاد لا كلاس جي سبلايت اللي كتمكنني انني نرتب لي زيليمون ديالي فين في البانو ديالي. كنتمنى يكون هاد ليكسبليكاسيون تكون واضحه. بيان سور اللي عنده شي اسئله ولا شي اقتراحات يقد يطرحها لنا في لي كومونتير ديالنا، ولا عبر لاباج فيسبوك، عبر لاباج فيسبوك ديالنا competence-center.ma، ولا السيت ويب ديالنا اوفيسيال اللي هو competence-center.ma. والسلام عليكم.